Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. On va consacrer cette leçon au pronom personnel on et la différence entre ce pronom et le on pronom indéfini. مرحبا بكم مجددا في درس آخر من سلسلة دروس تعليم اللغة الفرنسية للمبتدئين. في هذا الدرس سوف نرى الضمير الشخصي on وكذلك أوجه الاختلاف بين هذا الضمير الشخصي on والضمير الغير محدد محدد بالأحرى on. قبل ذلك سوف نقوم بتذكير مختصر لما رأيناه في درس الضمائر الشخصية. Avant de commencer, on va faire un petit rappel de ce que nous avons étudié dans la leçon consacrée aux pronoms personnels. كما رأينا في الخانة الأولى لدينا personne, la personne، والخانة الوسطى pronom personnel، والخانة الأخيرة الضمائر الشخصية أي مقابل الضمائر بالفرنسية نجدها بالعربية في الخانة الأخيرة. personne لدينا في الخانة الأولى من المخصصة ل personne، première personne de singulier، deuxième personne de singulier, troisième personne de singulier. Pour le pluriel, il y a première personne de pluriel, deuxième personne de pluriel, troisième personne de pluriel. بالنسبة للضمائر الشخصية أو pronom personnel بالفرنسية، بالنسبة للpremière personne de singulier je، deuxième personne de singulier tu، troisième personne de singulier il، elle، on. il، elle، on. يقابلهم على التوالي أنا، أنت، أنت، هو، هي، نحن. كما تذكرون لم أذكر ضمير on في درس الضمائر الشخصية لأنني كنت أود أن أخصص له درسا لكي أشرحه يعني بالتفصيل وأوجه الاختلاف بينه وبين الضمير غير محدد on، كذلك الضمير غير محدد on، وهذا ما سوف نراه في هذا الدرس بإذن الله. أعيد je، tu، il، elle، on يقابلهما على التوالي باللغة العربية أنا، أنت، أنت، هو، هي، نحن. ترجمة ل on في العربية يقابلها نحن. Première personne de pluriel nous، deuxième personne de pluriel vous، troisième personne de pluriel il، elle. nous، vous، il، elle. يقابلهم على التوالي نحن، أنتم، أنتن، هم، هن. كما ترى يمكننا أن نترجم on باللغة العربية بنحن on ونو، يعني لهم تقريبا نفس المعنى في اللغة الفرنسية. on ونو يمكن أن يكون مقابلهما في العربية نحن. كان هذا تذكير لما رأيناه في درس الضمائر الشخصية في اللغة الفرنسية. وكما قلت لم أذكر الضمير on في درس الضمائر الشخصية لأنني كنت أود أن أخصص له درسا كاملا لأذكر أوجه الاختلاف بينه وبين الضمير nous وكذلك بينه وبين الضمير غير محدد أو le pronom indéfini on. كما ترون بالنسبة la troisième personne de singulier يعني الضمير الثالث للمفرد لدينا ثلاث ضمائر il، elle و on. il، elle و on يقابلهم على التوالي باللغة العربية هو بالنسبة لي il و elle هي و on نحن. Le pronom on, ça peut être un pronom personnel et aussi un pronom indéfini. يعني
بالنسبة للضمير on يمكن أن يكون ضمير شخصي ويمكن أن يكون كذلك ضمير غير محدد. هنا لدينا يعني مميزات أو خصائص ضمير شخصي on. متى يكون on ضمير شخصي؟ وسوف نرى بعد ذلك متى يكون ضمير on ضمير غير محدد. بالنسبة للضمير الشخصي on ضمير شخصي le pronom personnel on désigne des personnes définies. Pronom personnel on désigne des personnes définies. معنى هذا أن الضمير الشخصي on يدل أو يشير إلى أشخاص محددين désigne des personnes définies. يعني on عندما نقول on va faire par exemple on va faire telle chose ça veut dire nous يعني أشخاص محددين عكس ما سنراه في الضمير غير محدد أو le pronom indéfini. Il peut être remplacé par nous dans une conversation informelle, c'est-à-dire avec des proches, des amis ou la famille, par exemple. يعني il peut être remplacé par nous. يمكن أن يستبدل بالضمير nous لأنه يقابل في المعنى ضمير nous أو نحن خلال محادثة غير رسمية. هنا يعني خاصية الأولى الثانية لهذا الضمير أنه يستعمل غالبا في محادثة غير رسمية أي يمكن استعماله خلال التحدث مع أقرباء أو أصدقاء أو العائلة. يعني يستعمل في خطاب غير رسمي مع العائلة أو مع المقربين أو يعني لا يمكن أن نستعمله مثلا في مثلا في خطاب رسمي أو في بلاغ رسمي لإدارة ما أو في كتاب رسمي مثلا كالدستور أو ما شابه ذلك. يعني لا نستعمل هذا الضمير في خطابات رسمية أو في محادثات رسمية. وكخاصية ثانية ينصح يعني علماء اللغة ينصحون باستعماله فقط اللغال يعني في يعني شفهيا أو شفويا أو في خطابات شفوية. لا ينصح باستعماله في مثلا في رسائل إدارية أو مراسلات إدارية خطية. هذا بالنسبة للضمير الشخصي on. من مميزاته أعيد أنه ضمير يشير إلى أشخاص محددين أو يدل على أشخاص محددين كمثلا كالضمير je, tu, il, elle يعني يخص أشخاص محددين أو جماعة أو أفراد محددين. Il peut être remplacé par nous يعني يمكن أن يستبدل بالضمير nous يعني يمكن مثلا أن تستبدل الضمير on في جملة ما بالضمير nous في خطاب غير رسمي أو في محادثة غير رسمية أي يمكن استعماله خلال التحدث مع أقرباء أو أصدقاء أو عائلة. يعني في خلال محادثة غير رسمية كما ذكرت لا يمكن استعماله في مراسلة إدارية أو في نص أو في بلاغ حكومي أو إداري أو ما شابه ذلك. ولا يمكن استعماله يعني ينصح علماء اللغة بعدم استعماله في كما ذكرت في يعني كتابيا في مراسلات إدارية أو ما شابه ذلك. مثال exemple on est parti faire les courses ce matin moi et ma sœur. Je répète, on est parti faire les courses ce matin moi et ma sœur. On est parti faire les courses كما ترون les courses
يعني التبضع. ذهبنا هذا الصباح ce matin هذا الصباح يعني يقابل في الفرنسية ce matin هذا الصباح. أنا وأختي moi et ma sœur. للتبضع faire les courses. on est parti ذهبنا يعني نحن ذهبنا يقابله في العربية نحن on est parti. وكما ترون لدينا في آخر الجملة أو في آخر الفعل parti participe passé parti s أنس والتي تدل على الجمع. on est parti يعني l'accord يطابق الضمير أو الفعل في الجمع. on est parti faire les courses ce matin moi et ma sœur. ذهبنا هذا الصباح للتبضع في faire les courses ce matin هذا الصباح moi et ma sœur أنا وأختي. يعني يمكن أن نستبدل facilement يعني بسهولة هذا الضمير on بنو ونقول nous sommes partis faire les courses ce matin moi et ma sœur. Et ça va pas changer le sens de cette phrase. يعني لن يتغير المعنى هذه الجملة إذا ما استبدلناه بالضمير نو. يعني لا يتغير معنى الجملة في إذا ما استبدلناه بالضمير نو. بالنسبة للضمير غير المحدد on يقابل بالفرنسية le pronom indéfini en pronom indéfini. En pronom indéfini désigne plusieurs personnes non définies. Non définies. Il faut bien souligner ce mot non défini. يعني كما قلنا بالنسبة للضمير الشخصي on désigne des personnes définies. هنا لا non défini. الضمير غير محدد on يشير أو يدل على عدة أشخاص غير محددين وهو عكس الضمير الشخصي on. On pronom indéfini peut être remplacé par quelqu'un, tout le monde ou l'humanité ou l'homme par exemple. يعني يمكن أن نستبدل الضمير الغير محدد يمكن أن يستبدل بكلكان أحدهم معناه أحدهم tout le monde جميع أو الجميع l'humanité الإنسانية l'homme الإنسان. يعني نستبدله بكلمة لا تخص أشخاص محددين عكس الضمير الشخصي on. Il peut être utilisé à l'oral et à l'écrit. وهذه خاصية ثالثة أو ميزة ثالثة لهذا الضمير. يعني يمكن أن نستعمل هذا الضمير في الخطابات الشفوية وكذلك الخطية وكذلك الرسمية. يعني يمكن استعماله في الخطابات أو في الخطابات الرسمية عكس الضمير الشخصي on والذي ينصح باستعماله فقط شفويا. لدينا هنا مثال exemple on a allumé la lumière. On a allumé la lumière. أحدهم يمكن on هنا يمكن استبدالها ب quelqu'un. في هذه الجملة يمكن استبداله ب quelqu'un. Quelqu'un a allumé la lumière. يعني أحدهم أشعل الأنوار. يعني كما قلت في الخاصية الأولى لهذا الضمير أنه يشير إلى عدة أشخاص غير محددين. يعني يخص أشخاص غير محددين أحدهم يعني شخص غير معروف عكس ضمير شخصي on. وكما ترون لا يتطابق
مع الضمير يعني البارتيسيب باسي لا يتطابق مع الضمير في الجمع، يعني لا وجود لأس والتي تدل على الجمع. سوف نرى هذا في درس مخصص بالجمع. لا يتطابق مع on في الجمع، وهذه خاصية أخرى للبرونون indéfini. والجملة الثانية on doit respecter les consignes. On doit respecter les consignes. على الجميع اتباع التعليمات. هنا يمكن أن نستبدل on ب tout le monde. tout le monde على الجميع. doit respecter les consignes يعني على الجميع اتباع les consignes. هنا كما ترى لا يمكن أن نستبدل on ب nous لأنه يخص عدة أشخاص غير محددين، يعني لا يخصنا مثلا نحن، لا يخصنا هذه الجملة لا تخص أشخاص محددين يمكننا أن نستبدلها بالضمير nous. عفوا أعيد on doit respecter les consignes. يمكن أن نستبدل on هنا ب tout le monde، ومعناه يعني أن on تقابل معنى tout le monde في هذه الجملة. on doit respecter les consignes على الجميع اتباع التعليمات. أظن أن كل ما ذكرت فهو مفهوم وواضح. إن كانت لديكم أي استفسارات أو أسئلة اتركوها لي في المكان المخصص أو في التعليق، المكان المخصص للتعليقات. أشكركم على متابعتكم، لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك إذا أعجبكم الفيديو. شكرا على متابعتكم، وإلى اللقاء في درس آخر بإذن الله.